التوحيد معناه أنك لا تشرك بالله لا تعبد إلا الله لا ترجو إلا الله لا تخاف إلا من الله لا تطلب إلا من الله لا تتعلق إلا بالله ما تحب شيئا إلا الله هكذا هذا التوحيد تذكر الله نظراتك لله تنظر نظر عبرة خطواتك لله تمشي إلى بيوت الله تقضي أوقاتك في الإجازة لله هذا توحيد الله في قراءة القرآن والأحاديث وفيما ينفعك هذا التوحيد الخالص قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين